الأصدقاء السلام عليكم. بون سمحوا لي راه يمكن لكم ما غتسمعونيش مزيان حيت راه صداع ديال المواج. مي بون اوني بو ريان ميم سي جي مي ان ميكرو حيت صداع ديال المواج. شنو هو الموضوع ديالي؟ الموضوع سي كو صاحب الجلالة خطب البارح وشت انا شت لي رياكسيون ماشي ديال الجزائري جوسكا بريزون جي بري ابار اون سول بيرسون كي اي فوني كومونتي ديجا تكلم في لا فيديو ديالي هذاك الواحد داك السيد الواحد اللي هضرتو وكتبتو دار ليا باقي دار ليا هذاك السيد باقي كيعيش في لو سيستيم سوفيتيك داك التشدد وداك الانانيه وداك تي روفيكس فوالا. انا بغيت اليوم نتكلم مع الاغلبيه مع المغاربه اللي البعض فيهم شاكان ا سي ريزون كل واحد اش كان كيتمنى و اسبيري تيو بالاخص المغاربه تقاسوا شويه من ناحيه ملي سمعوا فتح الحدود والاغلبيه ديال المغاربه اي سون كون فتح الحدود كيتشكاو كيقولوا حنا هادو الناس ما عندهم ما يجيو يديروا عندنا ولكن السياسة بعد نوبات السياسة يفو فيزي لوان لو ديسكور رويال ديال البارح سي ان ديسكور دو استراتيج سي ان ديسكور اللي كيشوف بعيد دايوغ هاد لو ديسكور ديال البارح اي ني با في بور لوبينيون بوبليك ماروكان هذا خصكم تعرفوا راسكم ديسكور البارح سولون مي كونكلوزيون انا سولون مون افي اتونسيون جو ولي تو دو سويت ديسكور البارح ما مديورش لي صال زعما بور لا كونسوماسيون لوكال ديال المغرب ني ميم بور لا كونسوماسيون دي الجيريان دابري موا مي مون اناليز بيرسونيل لو ديسكور ديير il n'est fait ni pour les marocains ni pour les Algériens. Pourquoi pas pour les Algériens? Les Algériens actuellement, ils ont beaucoup de chats à fouetter. Mais ils n'ont pas dit le Maghreb. Ils ont un binet ou un bada. Je suis allé à l'Aïdino, ils ont dit le Maghreb. Ou Houma, binet ou un bada, ils ont fait un mish, ils ont fait un شكون واش كاين شي سانكيام موندا ولا ما كاينش شي واش غنديروا شي واحد اخر في بلاصه بوتفليقه اولا اون فا امبريزوني دي ميليتير اي بي اون فا لي غولاشي اون المهم يا باك سا اون الجيري اكتويلمون بيرسونيلمون مو لو ديسكور ديير اي ني با في ا سي دون ان سونس il est fait et il n'est pas fait. هو اون فان كونت حنا عارفين في هذا الوقت هذا الوقت الراهن ما غنتظروا والو من السلطات الجزائريه ما تعطينا والو ما غتقول لنا والو. المهم لو بلو امبورطون لا بال الي لونسي دون لو كون الجيري. حنا لو ديسكور رويال ديال البارح الي بوكو بلوس في بور لانترناسيونال راه بو هادشي خصكم تكون البعد ديال الديسكور ديال حيت حنا عارفين باللي الجزائريين ما غاديش يجيو يتذكروا معانا بدون شروط. هما راه معروف غادي يقول لك قضية الصحراء غادي يجي يقول لك الحشيش غادي ما يخليهم يتكلموا الور كو في قضية الحشيش أولا إلا جينا نفكرو نشوفو مزيان راه هما بعدا هما بيناتهم
ما كيدخلوش هما الحاشي، شكون اللي كيدخلو؟ واش المغاربه اللي كانوا في الفيديوهات الاولين؟ واش المغاربه هما اللي كانوا كيشدوا الكاميوات و بو امبورت لي كاميون كيوصلوا السلعه من الحدود ديال الجزائر ديال المغرب ويوصلوها حتى لاخر الجزائر؟ لا، سيتي با دي ماروكان، دونك سيتي دي جون دو بي، ناس من البلاد. صاب اون جينيرال سيتي لارمي ولا لا جوندارمري، حيت الكاميون باش يمشي من الحدود المغربيه الجزائريه الى حتى العنابه راه الا ولا كيسرحوا ليه طريق، كيخليه يدوز السلعه ديال الحشيش. هذه من ناحيه الحشيش، ولكن حاليا هذيك السبه ديال الحشيش ما بقاتش، حيت هما بعدا المغرب غيقول لهم اللي كتقول الحشيش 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 راه ما كيقتلش. كاين شي دول حاليا كيحلوا كيديروا الحشيش ولا ما بقاش عندهم ممنوع. يا ميم با بلو تا يا ميم با 20 جور لو كندا كي ان تري تري غون بي ان غون بي اوسي بيان اون سوبرفيسي كو نيفو دو لا ديموكراسي كو فاش ما بغيتي راهو ما دايرين لو حشيش ا اوزاج كومون دير ترفيهي مباح عندهم. باغ كونت لا كوكايين اللي نتوما كتدخلوا بها بالاطنان، حنا دابا عندنا السبه، عندنا السبه واش نقولوا للجزائريين؟ اش تا بغيتوا عندنا الحشيش الحشيش، وانتوما ما شفتوش لا كوكايين اللي كتدخلوها؟ ها ما شفتوش هذاك ليكستازي وهذاك لي كومبرومي هذيك لي كومبريمي كو فو نو افيك ليكيل فو نو زينوندي؟ كتشتو غير الحشيش، هادشي اللي بان لكم. سا سيتي ان كوتي، هذيك عبد واحد السبه حيدنا قضيه الحشيش، ما بقى عندهم ما يقولوا لينا، حيت هما كيديروا اكثر من الحشيش. حنا عندنا الحشيش عادي موجود، انفا ما غاديش نوضو نكرو، ما كنقولوش بلي حنا ما كنتجوش وما كنبيع، حنا ما كنصدو الناس هما اللي كيجيو كيديوه يشريوه على ريسك بيريل، فهمتي؟ راه الا كيتش الا حصل راه حصل، داز دبر راسو. كاين ديوانات اخرين شدوه داز عاوتاني. نعاودوا على قضيه الصحراء، اي سي لا او لو ديسكور رويال ا سون امبورطونس سي لا ا ترافير سو ديسكور رويال. كيسكو لو روي ا دي c'est pas ce qui était je ne vais pas dire ce qu'il a dit mot à mot mais je vais نتكلم على الفهم. في الاول قلت لكم اللي هذا لو ديسكور رويال اللي بوكو بلوس بورتي سور الانترناسيونال. اش كنقولوا حنا الدول الصادقه والغير صادقه؟ اش كنقولوا الامم المتحده؟ اش كنقولوا لونيون افريكان؟ كنقولوا لهم هانتوما هاد الناس اللي كيقولوا لك قضيه الصحراء ما كتهمهمش، هما كيقولوا كيعترفوا كيقولوا لا قضيه الصحراء ما كتهمهمش، حنا غير كنعاونوا البوليزاري. داكور اسيدي يلاه نسيرو نشوفوا. حنا كنقترحوا عليكم ياك هاد قضيه الصحراء كاينه في الامم المتحده، متفقين؟ حتى لونيون افريكان ما بقاتش في يدها. ولهذا انت يا الجزائر ملي قضيه الصحراء كاينه في الامم المتحده، علاش ما بغيتوش تجيو تفضيو الامور؟ المشكل اللي كاين بيناتنا، المشاكل اللي كاين ما بين المغرب والجزائر، pour que les gens, les Marocains aillent en Algérie, les Algériens viennent au Maroc, pour que les marchandises marocaines aillent en Algérie et que les marchandises algériennes viennent au Maroc. Le Mohim, on va dire à la quête, Ktesadia, Siyasia, Riyadia, tout. Qu'est-ce qui vous empêche de faire ça avec le Maroc, puisque l'affaire du Sahara n'est plus entre vos mains? Et là, nous sommes en train de dire الامم المتحده هانتوما هاد الناس تحت راسهم شي حاجه،
ملي قضية ما بقاتش في الامم في يد الاتحاد الافريقي، هما كيعترفوا باللي هما ما عندهم اوكان انتيغي دون لافير دو سهارا. الوغ هانتوما شوفوا، حنا قلنا لهم اجيو نجلسوا ونديروا اللجنات اللي غادي يشوفوا لي بوان دو ديسكورد اللي كاينين بيناتنا ونحاولوا نصلحوهم باش نبداو نديروا صفحه جديده في المعالقات المغربيه الجزائريه. حنا اليوم هذا الشيء، دونك لا بال الي شيزو، دونك فهمتي الكره كاينه عندهم، حنا كنستناو الرد ديالهم. كنرد الا قالوا لك ناضوا عاوتاني جبدوا لنا الهضره قضيه الصحراء، جبدوا لنا قضيه الحشيش ولا قضيه حاجه اخرى، غادي نقولوا حنا الامم المتحده والدول الاخرى هانتوما شوفوا هاد الناس هانتوما ياك. هما كيعترفوا باللي هاد قضيه الصحراء ما بقاتش في يديهم ولا في يد شي حد، ولا في الامم المتحده هي كي ريسبونسابل دو سو دوسي. مي الوغ كيس كي امبيس شو بيي دو ريتابليغ سي ريلاسيون افيك نو، ا موان كو هادوك الناس بغاو لينا الضرر. كوم سا بغاو لينا الضرر، باسكو الا ما كاين حتى شي امبيشمون بيناتنا، ما كاينش ان امبيشمون بيسك هاد لافير دو سهارا سا نو لي كونسيرن با. هما يغوكونيس كي سون لا ا ايدي لو بوليزاريو، ils reconnaissent qu'ils sont en train d'aider le Polisario comme le Maroc les a aidés lors de leur, avant leur indépendance. Mais alors, venez, Gelso, discutez avec nous. Des familles marocaines, des familles algériennes ne peuvent pas se rencontrer alors que vous dites qu'il n'y a rien, vous reconnaissez qu'il n'y a rien. Parce que là, on reconnaît qu'il y a rien. Maintenant, جينا قلنا للجزائر غنبنيو صفحه جديده، حيت هذا المشكل الصحراء راه ماشي بينات ما بغيتوش تحلهم. انا انتوما كتقولوا بنفسكم، انتوما بنفسكم مشيتوا الامم المتحده ولو في الاول كنتوا كتقولوا حنا مع سانو نو غوغارد با، صدقتوا الامم المتحده جابتكم بغيتوا ولا كرهتوا، قالت لكم فو فوني وزالي وزاسواغ autour d'une table ronde avec le Maroc. Et normalement, nous, le discours royal, il est en train de démontrer à l'opinion publique internationale et surtout à l'ONU que l'Algérie est bien partie prenante dans le coup du Sahara. Pourquoi ? Si elle ne vient pas s'asseoir avec nous, entre nous deux, je parle pas de l'ONU, non, entre nous deux, et qu'on discute pour rétablir les relations, l'ouverture des frontières, le passage des biens et des personnes, les familles se rencontrent, le meilleur tajra al majra. Il a où même abraouch hachi. Donc il y a quelque chose qui cloche. دونك لافير حنا غنقول الامم المتحده وسيدي هاد لافير ما في يديكمش، راه سي اون افير الجيريان بيسك سي سون اي فودري سافوار اسكو سات افير اي اونتر فو مان ولا اونتر لي مان دو الجيري، فهمتي؟ حيت الجيري كتقول لك ما بغاش تصفي معنا، ما بغاش تصفي معنا والو. سي بور سا كو جو فو دي كو كنقول لهذوك المغاربه ديالنا كاين لاش البعض فيكم يتقلقوا، حيت قريت بعض لي كومونتير حسيت بشي مغاربه تقلقوا بلا ديسكور. قال لك الى با لو روا نا با ايتوليزي ان تون قاسح، كيل تون تو با ايتوليزي سي توا انت كدوي على الصلح، وفي الصلح ما كتخصكش تكلم بالجاد ولا بالغوات ولا منيرفي، لا بالعكس حنا كنطلبوا الصلح مع دوك الناس، كنطلبوا معاهم الصلح. Mais on nous on sait si طلبوا معاهم الصلح et que derrière nous avons beaucoup à gagner. Il faut pas oublier que cette affaire du Sahara est un boulet aussi bien pour le Maroc que pour l'Algérie. Il faut pas oublier, il n'y a pas que le Maroc pour lequel c'est un boulet. Et nous Marocains on s'est habitués
اسو بولي هذا تقول لي هزين معنا تولفناه جي ودرنا بحسابه في تنمية البلاد درنا بالحساب البيجي ميليتير وحنا زايدين هما ما داروش حساب لهادشي ما داروش حساب اللي هادشي غيطول يطول 43 عام راه كملات 43 عام دوبي لا مارش فات والمشكل راه بدا قبل من لا مارش فات راه 45 عام هادشي كاين هما 45 عام ها المشكل فين وقع دابا هانتوما راه تقريبا الى ما خدك دبرا بلوس دو 250 مليار دو دولار صرفات على قضية الصحراء هاد لي مليار دو دولار كي اون ايتي ديبونسي اوسي بيان اون ارمومون اون لوبينغ وعرفتي شحال كتخسر الجزائر في اللوبينغ ما كانش البلاد اللي ما كتمشيش ليها وكتطلق ما كانش شي مؤتمر اللي ما كيكونش وما تمشيش ليه وما تطلقش راه خصكم تفهموا هادشي جماعة خلينا داك السلاح هذاك لي كالاشنيكوف الدبابات مؤخرا قال لك عطاوهم عطا الجزائر عطات البوليزار شي صواريخ باش يضربوا الطيارات ديال لي سيفيل اللي دايزين اولا نقول لهم بعدا اولا يكونوا ما يكونوش غالطين كاع الطيارات اللي كيمشوا للعيون ولا اللي كيمشوا للداخله وداك الشيء الطيارات اللي كيديسيرف هذوك الباس دو كوتي دو لا مير غيكونوا هانيين راه حنا لا فيديو اللي درت سيتي بور مونتريكم كوا هانتوما يا الجزائريين شوفوا الحكام ديالكم دراهم ديال البترول فين كيمشيو واش عرفتوا الصاروخ واحد شحال كيسوى واش عرفتوا دباب واحد شحال كتسوى واش عرفتوا صاروخ واحد شحال من مدرسه غيدير وشحال من كليه غيدير وشحال من طريق غيصوب شحال من هاد الشيء علاش خصكم نتوما تكلموا الجزائريين ها علاش اوليو في بلاصه اللي غادو تنوضوا شدوا الضد مع المغاربه من انا شخصيا او المغاربه اللي بحالي ملي كنوضوا حنايا كنتكلموا كنتكلموا على واحد الحق ديالنا كنتكلموا على واحد الحق وهو حنا الصحراء طلبناها في 56 قبل ما نتوما ما تكونش عندكم وجود ونيكزيستي با انكور لو بوليزاريو نيكزيستي با انكور كونت نو زافون ريكوبيري ترفايا اون 58 فو نيكزيستي با البوليزاريو نيكزيستي با كونت نو زافون ريكوبيري سيدي افري اون 69 يلا عندكم 7 ans d'existence لو بوليزاريو اوسي نيكزيستي با جيتو توما وسبنيول اختار عطوا لينا هذا البوليزاريو وبغيتو ودرتو دوله في تندوف سميتو عطيتوها سميه وبغيتو تفرضوها علينا حنايا واش اي بي اوتشوز اي لو بروبليم سي كو هاد البلاد هاد الجزائر ان سون با سونسي معناتها ريزونابل الماليا قال الحكام اللي دازو فيها اي ساف تري بيان هما راه كيعرفوا عارفين الجزائريين كلهم عارفين باللي المغرب راه ما غاديش يتخلى على الصحراء ما غيتخلاش بوكوا ما جو نو في با بارلي دي انفستيسمون كي اون ايتي في الصحراء جو نو في با بارلي دي مليار دو دولار كي اون ايتي انفستي لابا ou des villes ont poussé comme des champignons, ou des universités, des hôpitaux, des routes, des ports et d'autres trucs. Je ne vais pas à ce du matériel. Une partie de notre pays qu'on a récupéré, c'est une partie qui était aux mains de l'Espagne, comme était Sidi Ifni aux mains de l'Espagne. Comme était Tarfaya aux mains d'Espagne, comme était le nord de Tanger avant notre indépendance aux mains des Nations Unies, comme était le nord du Maroc dans les mains des Espagnols. Petit à petit, le Maroc a récupéré des terres. Il y avait une partie, celle du Sahara, qu'on a récupérée en 1975, et il y a d'autres parties encore qu'on doit encore récupérer. ولهذا الاصدقاء اللي بغيت نقول لكم حنا اللي كيهم في هذا الشيء كل شيء ماشي قضيه لي زانفستيسمون كون افي يا بلوز امبورطون كو سا وهو البلاد واش كاين شي واحد غادي يبغي بلادك تقسم شي واحد غادي يرضى
يسمحوا للمغاربه ما يمكنش ليهم يسمحوا في هذا يسمح او ما عارفين عارفين كو si jamais le Maroc venait à perdre le Sahara, c'est tout le Maroc qui disparaît. Ça, il faut le comprendre. Et ça, nous, les Marocains, nous ne l'accepterons jamais. Et les Algériens, ils en sont conscients. Mais en étant conscients de ça, que les Marocains, jamais, ils ne vont abandonner. Ils ne vont jamais... Ils sont conscients de ça et ils continuent. Ils vont y arriver. Un de ces jours, ils vont y arriver. Alors que c'est tout à fait le contraire. C'est pas ça. Leur but, c'est de faire en sorte de ruiner le Maroc et d'occuper une bonne partie du peuple algérien dans cette affaire. N'oubliez pas que tout Algérien actuel qui a 50 ans dans sa vie, il ne connaît rien. Il ne connaît rien sur le Maroc à part cette affaire du Sahara. Pas plus tard qu'avant-hier. Avant-hier, il y a une personne qui va se reconnaître. Je vais parler d'elle. Une personne qui est en Allemagne, qui m'a appelé et qui a dit, monsieur Diaspora, qu'est-ce que vous avez contre l'Algérie? D'abord, la grande erreur. Qu'est-ce que vous avez contre l'Algérie? Je vous parle, est-ce que l'Algérie, vous me le Est-ce que l'Algérie, vous me chiata? Pour moi, l'Algérie, c'est le peuple algérien. Et le peuple algérien, il n'y a pas Chiata, il y a une grande partie d'Algériens qui sont des chiata. Toute la classe dirigeante du pays, tous les militaires, ceux qui donnent des ordres, ceux qui gèrent le pays, c'est des chiata. Pour eux, avec la position fachouma qui est à Chine, le mtroul qui est en home, الحاله اللي هما فيها يبريفير ك تبقى تستمر هذا الشيء يبقى يستمر ما يمشيش باش لو بقى ديما عايشين مزيان وهما اللي كيسافروا للخارج وهما اللي كيسافروا ولادهم للخارج هما اللي كيعيشوا في البلاد هذوك عام كنتكلم انايا باسكو هما ما الشعب الجزائري ما كيقررش علاش كنتكلم معاه علاش كندوي ما نتكلم معاه ما كنتكلمش معاه انا كنتكلم مع اصحاب القرار هما اللي دارين لينا هاد الشوكه هادي دارينها لينا الو لا بيرسون قلت ليها لا بيرسون قلت ليها ايكوتي لا moi je ne parle pas avec le peuple je parle avec ceux qui dirigent ce pays là تي المهم هضره جاي بو essayer de lui expliquer comme quoi parce que هي elle insiste pour que j'arrête de parler de ça tiens écoutez vous faites fausse route parce que pourquoi voulez-vous que j'arrête de parler de ça si les vôtres ne vont jamais s'arrêter moi j'ai promis de ne m'arrêter de parler de ça que quand vos chiata vos dirigeants cessent de nous agresser dans cette affaire du Sahara le jour où il y a plus ce problème du Sahara moi je n'aurai plus d'existence c'est une affaire entre le hukam ou le hukam madame vous faites fausse route C'est une affaire entre le Hukam d'Yalkoum et tous les Marocains. Parce que pour nous, au Maroc, on ne fait pas de différence entre le Hukam et le peuple marocain. Nous sommes un. Si vous touchez le Hukam d'Yana, vous touchez aussi bien aux Marocains. Et vice-versa. Alors, c'est pas nous Marocains. Les Mstamrin, chez Ard, Zazaïria, ou Zazaïrien, Ketal Boha. كي باغينها لا بالعكس لا ما شادين لكم والو راكم نتوما اللي في بلادكم اتونسيون في بلادكم ماشي في الصحراء في بلادكم عندكم عصابات مصلحينهم عاطينهم سلاح نتوما كتمشوا الحكام ديالكم كيمشيو كيتكلموا في بلاصتهم الا مشاو الامم المتحده كيديو معاهم الا مشاو لليون افريكان كيديوها فين ما كاينش مؤتمر دولي راه الجزائر كدوي على الصحراء فهمتي دونك حنا كونت اون بارل حنا ملي كنتكلموا راه كنحاميو على الصحراء ولكن انتم علاش كتحاميو كنشوف ان هادوك الناس اللي كيديروا الفيديوهات واللي كيتكلموا علاش كيحاميو واش حنا كنشدين لهم شي حاجه راكم انتم اللي بغيتوا تاخذوا لينا شي حاجه
ودابا خصنا نعرفوا واش هذيك الصحراء ديالكم، هذاك الشيء اللي غنعرفوا اذا كانت الصحراء ديالكم. حنا هذاك الشيء اللي بغينا نبينوه للامم المتحده، الملك اللي خطب البارح اش قال؟ اش قال؟ كنبينوا هذا الشيء للامم المتحده والدول الاجنبيه، ها انتم هاد الناس هادو راه بغينا درنا معاهم، بغينا صافي قلنا لهم اجوا جلسوا معنا نصفيو الامه، ياك الصحراء ما ديالهمش، الصحراء ما سانو لي زانتيريس با، سي با كسا لي زانتيريس با، سي با لي زافير، اي فول ايدي اي ليد لو بريزون، اون سون مو كي ليد، كي ليد، مي سامبلومون كيز اغيت دو نو دو نو اغريسي، كيز اغيت دات لي برومي ا اتر دون لي ريونيون انترناسيونال ا لو ان يو نيمبورتو. Ils sont toujours les premiers à discuter des droits de l'homme, à discuter du Sahara. Le Maroc ne fait que réagir. C'est jamais le Maroc qui prend le premier la parole. Lui, il ne fait que répondre aux représentants algériens qui sont là à dénigrer le Maroc dans son Sahara. مهم على الصعيد العالمي. خلينا جي بو سا كو ديبي قلت لكم لو ديسكور رويال ني با في بور اون كونسوماسيون لوكال، سي با ان ديسكور بور لي ماروكان، سي با ان ديس سي بوكو بلوس ان ديسكور بور اون بارتي دو بوبل الجزائري، بور كو اوسي il découvre que regardez المغرب ولو والو المغاربه ما باغيش، المغاربه ما بغيش تحل الحدود، ولكن الملك قال باللي راه اجي نفتحوا الحدود، اجي نصلحوا امورنا، اجي فهمتي ونفضوا هذا الشغل المشكل اللي كاين بيناتنا، ونديروا لجان اللي غادي ينوضوا يتحددوا في اي مشكل غادي نذكروا عليه. ما هاد الناس ما بغاوش حنا رمينا لهم الكره عندهم، دابا كنستناو الكره ترجع. Et dans mes premières vidéos, dans mes anciennes vidéos, j'ai toujours dit que le Maroc a toujours fait le premier pas et n'a jamais eu de deuxième pas de l'autre côté. Et ça, avec le discours de Bala, qui dit que tu vas le kdab talbab dar. Je dis, c'est ce que je dis. دابا هاد الناس الجزائريين كانوا كتقول لك حنايا ما عندنا اوكان انتيغي دون سيت افير دو ساغا، نو فولون جوست ايدي ان بوبل، ان بوبل كي زون او ميم كريي، كي زون ايتي كونيكتي من الناس. وي جو روفيان او سوجي دو لا بون فام. قالت لي راه وفي الاول قالت لك لا هذاك السياسه، هذاك الشيء راه غا سياسه، سا نو روكارد كو لي ديريجون، سا نو روكارد با نو لو بوبل. Non, madame, ça nous regarde. Parce que si vous n'êtes pas intéressé par la politique de votre pays, si vous ne vous intéressez pas par qui vous donne des ordres, qui vous gouverne, qui vous fait tout au pays, qui vous gère le pays. Nous, c'est pas ça, nous. Non, c'est pas. Non, nous, on a qu'un chauffeur. Si il y a de bled, quand nous avons dit que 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 nous quand on a des manifs, quand on a des grèves, quand on a des boycotts, quand on a des kulchi. Est-ce que c'est votre cas? Non, parce que vous en foutez. Et vous voulez que nous aussi, on s'en fout. Non, madame, excusez-moi. Nous, au contraire, ce qui se passe chez nous, on s'en occupe. Vous voyez, madame, je suis très bien, je suis très bien. Je suis très polisario, وفاش قالت لي راه هربوا جراو عليهم من الصحراء جاوا لعندنا. الوغ لا فريمون ان سارتان مومون ال ما انيرفي لا بون دام، اي جوست ابري جي راكروشي. بوركوا؟ قلت لها لا كون سي فوز اينيوري، باسكو سي سا سي سكو جيساي ديكسبليكي، راه صافي 50 ans، راه 50 ans، 50 عام عرفتو الانسان اللي حاليا عنده 50 عام il n'a pas entendu parler qu'est-ce qu'il connaît du Maroc. اي جزائري تشدو اللي عنده 50 عام حاليا قول له شنو المغرب، غادي يقول لكم المغرب مستعمر صحراء، هادشي اللي كيعلموهم يقولوا فهمتي 50 عام، حيت قضيه المسيره الخضراء راه 43 عام ما تنساوش. ولهذا السيد اللي كانت عنده 70 سنين ديك الساعه 75 عنده 50 عام دابا، اش كيعرف على المغرب؟ كيعرف المغرب الاستعماري، المغرب هجم على الصحراء، ما فهمتي هادشي ما علموش اشنو هو المغرب، ما علموش تاريخ المغرب، ما علموش ثقافه المغرب وداكشي اللي كاين في المغرب، فهمتي هادشي ما علموش هادشي.
هادشي اللي كيقول. Alors moi j'ai dit à cette personne, arrêtez de me raconter ce qu'on vous dit, ce qu'on vous a enseigné à l'école. هذاك الشيء اللي داك التاريخ اللي داروا لكم داك التفاتير اللي صوبوا داك الكنانش اللي صوبوا وبارك ما تقاليش تجي تعاوديه ليا. حاولي تقفي, حاولي تقراي داك الشيء, داك الشيء اللي كاين, ما داك الشيء اللي قالوا لك ابن عمك اللي قراوك ما كاينش تقوليه ليا انايا. ما قالوش لك باللي بوم ديان صيفط 400 كاميو صيفطوا حتى للصحراء وجمع, هو جمعوا دوك الصحراويين وداو ملتين دوف باش يديروهم فيترينا للعالم. هانتوما شوفوا حنا عندنا الشعب الصحراوي هارب من الصحراء وجا لعندنا هنايا. اش جات؟ شحال جاتكم؟ جاتكم واحد 30,000 ولا 20,000؟ راه الصحراء ما فيهاش 20,000 و30,000, وهذاك الوقت ما فيها حتى هذاك الوقت. ولهذا لالا وانا الما انيرفي تاع الصومو لا بو جو تو سويت ابري جي رابروشي باسكو بون ا سي فوز ايسيي ديكسبليكي كيك شوز اي فو كو فوز ايسيي ديكسبليكي ا كيلكان كي سيزي سو كو فولوي فوز ايسيي دو لو فير كومبروندر. مي كونت سي دي بيرسون كي دوران توت لور اكزيستونس دايور سي دي جون كي اون فوي. قالت لي واك ما عرفتوش اش داز علينا حنايا في ديك العشريه السوداء. قلت لها راه شغلكم بيناتكم, راه الجزائريين كانوا جزائريين قتلوا جزائريين, اش جاب المغرب هاد تجي تدخل اش داز علينا داز عليك؟ انتوما اللي اختاريتو داك الشيء, هاد الشيء اللي عطاه لكم الله فهمتي. ولهذا ما كاينلاش جي حنا كندويو دابا, انتوما جيتي تقولوا لي وقف ما تبقاش دير الفيديوهات على قضيه على الصحراء وعلى الجزائريين لا راه ما حد باقي عاد كنتنفس, ما حد كنتنفس, راه عمر ما غنسكت نهار اللي الحكام ديالكم ودوك الشياتة ديالكم يتخلاو على هذا الملف عاد ديك الساعة. اي تو سا بوغ روفونيغ لي زامي لو ديسكور رويال البارح. انا قلت لكم هذوك لي ديسكور اي ني با في بور لا كونسوماسيون لوكال, ما مديورش للمغرب, وهذاك ما مديورش الأغلبية الجزائرية, مديور الولاح الفئة الجزائريين ومديور المنظمات الدولية منها الاتحاد الافريقي, الامم المتحده ولي زورغانيزم فهمتي. اش كي بغى يقول الملك؟ ها انتم هاد الناس قلنا لهم اجيو جلسوا معنا في الطبله نفضوا امورنا, ياك انتم الصحراء ما كتقولوا انتم حتى في الجلوس في الامم المتحده ما قلتوش جلسوا معنا, كتقولوا في الامم المتحده قلتوا غتحضروا معنا اون طون كو باي فوازان اي اوبسرفاتور. هادشي يلا هاد 10 ايام قلتوها, انتوما غتحضروا معنا في الامم المتحده انتوما وموريتانيا اون طون كو بي فواسان اي اوبسرفاتور. دونك لافير دو سارا نو فو كونسيرنو با, لافير دو سارا اونت لي مان دو لو ان ايوا سي دي جو. يلا افضلوا امورنا اللي كاين بيناتنا حنايا, علاش هاد الحدود يبقاو مسدودين؟ والو الاغلبيه ديال المغاربه عرفتي مقلقين المغاربه على الخطاب ديال الملك, قال لك مو علينا, راه كيمشيو لتونس خمجوا تونس, حنا ما بغيناهمش يدخلوا عندنا, خلي بوهم تما فهمتي. هذا الشيء اللي كيقولوا المغاربه. وهذا الاصدقاء انا اليوم درت لكم هذا الفيديو غير باش بريسيزي لي بوان ديال النقاط ديال ذاك الخطبه ديال الملك ديال البارح, راه هي موجهه اكثر للاجنبيين باش نبينوا حنا اللي حنا الكره في التيران الجزائر, وكنستناو هما الرد الفعل. فأصدقاء الى لقاء فيديو اخر ان شاء الله.